أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحديد مدنية سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير صدق الله العظीम। आज हमने सूरतुल हदीद का पहला रुकू पढ़ा तो इस सूरह मुबारका की बरकत ही बरकत है। आपको कोई माली मुश्किलात हो या किसी किस्म का आफात का सामना हो या किसी किस्म के जादू का अंदेशा हो तो आप ये सूरह मुबारका रोज़ाना सुने और इसको याद करें और कोशिश करें कि ये सूरह मुबारका रोज़ाना घर में पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला हम आपको हर आसेब से महफूज रखेगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए।